بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع getiteasy.net. بعد ما شفنا كيفاش نكريو اون اكتيفيتي، دابا غادي نشوفو كيفاش نكريو اون سو اكتيفيتي. دونك كيفاش غادي نكريي اون سو اكتيفيتي، يعني غادي ندير واحد لاكتيفيتي برينسيبال كنعطيها واحد لا فالور وكتمشي تافيشا ليا في سيكوند اكتيفيتي. دونك كيفاش غندير هاد المسألة؟ اول شي كنكريي اون مين اكتيفيتي، وكما شفنا كيفاش كنكريو اون اكتيفيتي في الفيديو اللي فات. من بعد كنعاود نكريي اون اوتر اكتيفيتي سميتها مين اكتيفيتي 2. دونك هاد المين اكتيفيتي 2 كرييت لها اون فيشي اكس ام ال سميتو main2.xml. فهاد المين 2.xml شنو عنده سولمو اون تكست فيو، عاطيه ويدت هاي. من بعد هنا اخترت لينيار لايوت ماشي ريليتيف لايوت، وغادي نشوفوا الفرق بيناتهم في فيديوهات المجين. وكذلك عطيتو ان اي دي اندرويد دو بوين اي دي تيغال اروباس بلس اي دي سلاش الاي دي اللي بغيت نعطي لداك لا زون او لا داك الكومبوزون. من بعد غادي يجي علاش عطيتو هاد الاي دي. عطيتو هاد الاي دي باش نقدر نستعملو في الكلاس جافا. من بعد عندي لاكتيفيتي برينسيبال اللي فيها ان ايديت تكست، عندي اندرويد لايوت وعندي اندرويد لايوت هاي. عاطيني هنا واحد لو تري جون، علاش؟ لانه هنا الا لاحظت معايا غنقرا ليه غيقول لي بانه راه this text field does not specify an input type or a hint. دونك انه هاد ليليمون راه ما عطيتوش واحد الانبوت تيب ولا ما عطيتوش واحد الهينت. باش نقدر نعطي اون هينت غنكتب باغ اكزومبل بحال هكا اندرويد هينت اولا تكست انبوت تايب. دونك الا بغيت نعطي هينت، لا ما بغيتش نعطي ما غيخلقش ليا مشكل. دونك واخا يكون داك لو تري جون كاين ما يخلقش مشكل. كذلك عندي هنا علاش عطاني هاد ليرور بالنسبه للبوطون، والبوطون كذلك عطيتو ان اي دي وليدي تكست عطيتو ان اي دي. مي علاش البوطون عطاني هاد لو تري جون؟ عطاني هاد لو تري جون لانه هنا يعني تيفضل الاندرويد باش انك تكون كاتب هاد التكست هادو تكون كاتبهم في الفيشي سترينغ اللي عندي هنا في فاليوز اللي كنا ديجا شرحنا على سليق، ونعيط هنايا على ديك لا فاريابل. دونك انا غنخليه بحال هكا ما غيخلقش ليا مشكل. غادي نمشي دابا للمين اكتيفيتي. في المين اكتيفيتي غنمشي ندير اول حاجه اللي هي ايديت تكست. ايديت 1 كتساوي لينا نال. كذلك عندي بوطون بتين 1 كتساوي نول. مزيان. من بعد اش غنمشي ندير؟ غنقول ليه دابا هاني اون فوا لونسي لابليكاسيون غادي يمشي كريي واحد لي دو شون في الميموار، غيعطيهم لا فالور اولا غادي يعطيهم دو تيب بوطون ايديت تكست، ولكن لا فالور ديالهم نول. من بعد غنقول ليه اون فوا تكون كتكريي ديك لا في اولا ديك لاكتيفيتي غادي تمشي تعطي الايديت تكست غيساوي لينا. غادي يجي يقول لي واحد علاش انا ديكلاريت هنايا وعاود ديكلاريت هنا ديكلاريتها باش يمكن لي نستعملها في لابليكاسيون ديالي كامله اولا في لاكتيفيتي ديالي كامله. داكشي علاش ديكلاريتها هنا. ممكن ديكلارينيش الفوسط هنا، ولكن الا خرجت من لاكتيفيتي وبغيت نديكلاريها في بلاصه اخرى ما يمكنش ليا. داكشي علاش انا ديكلاريتها هنا. وغادي نعطيها find by id ار اش من كلاس ار اللي هي لا كلاس net.getiteasy.soActivity، لا كلاس اللي عندي في جين. هاد لا كلاس ار هي اللي كنعيط لها هنا، ماشي لا كلاس ار تاع الاندرويد. من بعد اي دي، من بعد غنعيط على عندي هنا edit text بوان فيرغول. هنا غيخصني ان كاست، غندير ان كاست لايديت تكست. بالنسبه للبوطون كذلك كيساوي لنا find by id r.id .btn. كذلك غيخصني ان سو كاست. مزيان. من بعد غادي ندير btn
بوان set on click listener. ممكن نستعمل this، نستعمل باغ اكزومبل this ديجا هادشي كاين في جافا. هنا غيخصني اوتوماتيكمون نقول لا كلاس كامله تامبليمونتي من اون كليك. مزيان، من بعد خصني هنا نعاود نديكلاري لا ميثود اون كليك. هنا شنو غندير في هاد لا ميثود اون كليك؟ غنقول ليه عيط على لا كلاس انتنت كتساوي لنا نيو انتنت. دونك غنعطيها هنا اول حاجه this، والثاني هي لا كلاس اللي بغيت نمشي لها اللي هي main دو بوين كلاس. مزيان، دونك انا عندي انتنت يعني لا سو اكتيفيتي. اش بغيت من هاد لا سو اكتيفيتي؟ بغيت منه نعطيها اون فالور اللي نافيشها اللي هي بوين بوت اكسترا. بوت اكسترا كنعطيها لو نيم اللي هو نسمى باغ اكزومبل فاليو، وهنا غناخد لا فالور. لا فالور شنو هي؟ اللي هي edit text اللي هو edit 1 بوين get text بوين to string. مزيان، من بعد غادي ندير set start activity وغنعطيها intent. مزيان، دونك انا بالنسبه لاكتيفيتي الاولانيه كرييت ليليمون عفوا لي كومبوزون، من بعد اجوتيت ليفينمون كليك لو بوطون، من بعد فوسط لا فونكسيون او لا ميثود كليك قلت ليه كري اون انتنت، من بعد قلت ليه ديك الانتنت اللي كرييتي اللي هي مين بوين مين اكتيفيتي 2 اجوتي فيها اون فالور، عطيتها لو نون فاليو ولا فالور ديال لا زون دو تكست اللي هي ايديت تكست. من بعد قلت ليه ستارت اكتيفيتي يعني حيد هاد لاكتيفيتي وافيشي ليا لاكتيفيتي لا سو اكتيفيتي. غنمشي للسو اكتيفيتي اشنو غندير؟ غنمشي اول حاجه غادي نمشي ندير تكست فيو، لانه الكومبوزو اللي عندنا دو تيب تكست فيو. تكست فيو كيساوي لينا نسميه تكست كيساوي لنا نال. من بعد هنا غندير set content view r point layout point main 2. من بعد كذلك text كتساوي لنا find by id r point id point text 1. مزيان، دونك دابا خصنا نسو كاست. من بعد اشنو غنمشي ندير؟ غنمشي ندير واحد لو تيست if اش this point get intent point get extra différent de nul، يعني انه اون فالور دازت، يعني دوزت اون فالور يعني ما فيهاش لا فالور نول. الا كانت ديفيرون دو نول اش بتمشي دير؟ بتمشي دير string s يعني انشانت كاركتر string s. string s كتساوي لنا this point get intent point get extra point get string، وغنعطي الكي اللي هو value حيت انا سميتها value. من بعد غادي ندير text 1 point set text وندخل لا فالور اس، سينو else غندير بوين set text وغندخل هنا اون فالور، غندخل باغ اكزومبل ايرور يعني انه راه ما دوزت حتى فالور. دونك غادي نمشي ندير run as android application. دوك انا تعطيني ابلودين انستالين
دونك غنتسنى لونسمون تاع لابليكاسيون. شوف ستارتين اكتيفيتي. دونك دابا ها لاكتيفيتي اول حاجه عندي لا زون دو تكست غنمشي نكتب. لاحظ معايا هنا عطاني فيها بوطون ان في لو بوطون عطاني الميساج بوطون ان. غنمشي نكتب باغ اكزومبل انس ندير ان اسباس مثلا نخلي انس هاد لو ميساج. غنمشي نكليكي على بوطون. هنا عطاني ايرور غادي نمشي نشوف شنو هو ليرور اللي عندي. دونك تيبان لي هنا عندي اون ايرور فاتال اكسبشن اندرويد كونتنت اكتيفيتي نوت فاوند اكسبشن. دونك ما لقاش لاكتيفيتي مين 2. غادي نمشي لاندرويد مانيفيست حيت قلنا ديجا اندرويد مانيفيست هو اللي كنديكلاري فيه اي حاجه متعلقه بلابليكاسيون اندرويد، يعني لي زاكتيفيتي بالتيب ديال لي اس دي كي لي بيرميسيون ايتترا. دونك غنزيد اون اكتيفيتي، غنحيد اكتيفيتي فلتر، غنسمي هاد لاكتيفيتي اللي هي مين اكتيفيتي 2. دونك خصني نديكلاري ليه لاكتيفيتي. من بعد غادي نمشي ندير سلاش باش نسد لاكتيفيتي، وغادي نمشي نعاود ندير run application. غنفيدي اللوكات installer son activity.apk. هي starting activity. غنكتب هنا هي عندي انس. سحري. دونك غندير بوطون. لاحظ معايا هو كتب ليا انس سحري فين في لاكتيفيتي الثانيه. دونك باش نقدر نعرف انه لاكتيفيتي الثانيه غادي نمشي نبدل لو نون داكتيفيتي. غادي نرجع string. هنا غادي ندير تايتل 2 وغادي نسميها مين اكتيفيتي 2 باش نلاحظ بانه راه تبدل عندي فريمون من داز من اكتيفيتي لاكتيفيتي. هنا غادي ندير string activity main 2. دونك كذلك غادي نعاود run application. دونك عندي انس لا سحري. غنمشي نكليكي على بوطون 1. لاحظ معايا هنا عطاني مين اكتيفيتي 2. دونك هنا لاحظت بانه داز من اكتيفيتي للسو اكتيفيتي. دونك حتى هنا كنكونوا شفنا كيفاش نجيريو يعني ندير لي نافيغاسيون ما بين لي زاكتيفيتي في اندرويد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.